وسلم. بسم الله. بالنسبة هنايا المقادير ديال هاد التحلية، كنحتاجو هنايا يطرو ديال الحليب، عندي هنايا 4 المعالق ديال السكر سنيده، كنحتاجو هنايا واحد 50 غرام ديال الشوكولا، هنايا عندي جوج sachets flan chocolat، وعندي هنايا 15 قطعه من هاد البسكوي هذا، هاد النوعية. بغيتو ديروا شي نوع اخر ديروا، المهم يكون يعني ما فيه لا، يكون عادي، ما يكون فيه لا شكلاط لا حتى شي حاجة. شيكولا. واه، وعندي دانيت ديال الشوكولا. ان شاء الله بالنسبة لطريقه التحضير، ان شاء الله غادي نطحن هادو، هانتوما تشوفوا معايا. غادي نجيب هنايا ديال واه هادو، غادي نقطعهم بحال هكا طريفات صغارين وغادي نطحنهم. غادي ديري طريفات صغار باش يتهرسوا لك، باش دغيا يطحن. بصح غادي يولوا ليا بودره باش يمكن لي نخدم بها. المهم غادي نبقى بحال هكا، وملي غادي نطحن نرجع معكم ان شاء الله. من بعد راني طحنت البسكوي ديالي، غادي نزيد عليه هنايا سنيده 4 المعالق، وغادي نزيد sachet، جوج sachets ديال ال flan، هنا flan هذاك ديال flan ديال الشوكولا. شوكولا ذكرتها معاهم. ديريه بحال على حساب دانون شيكولا. واه ندير هنايا جوج ساشيات. نزيد هنايا الحليب. بسم الله بسم الله. وهادشي غادي نبقى نخلطو. داك الكاسرونه بحال صغيرة تاعي، لا ماشي مشكل، نضغها بشوية باش ما تكبلكش. كنخلطو نخلطو مزيان حتى يندمج داك ال flan وال biscuit والحليب والسكر. دابا غادي نشعل عليه البوطه. بسم الله. يعني بحال اللي كديروا flan عادي. نزيد لك باش توريني. هانتوما هنايا غادي نبقى نخلط هكا تيتخلط، يعني تيتخلط ليا هادشي مزيان، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا راني حيدت الكاسرونه من فوق الماء. غادي نزيد هاد القطعة ديال الشوكولا هذيك اللي وريتكم، راني قسمتها على جوج. غادي نزيد هاد القطعة ونخلط حتى يذوب هاد الشكلاط. بسم الله. مع السخونيه راه غادي يذوب. يذوب عاد ديريها في ال moule ياك. من بعد ملي غادي يذوب غادي نجيب هاد ال moule هذا. المهم اللي كان ال moule اللي متوفر عندكم على حسب اللي متوفر. شوفوا نتوما شنو عندكم. انا اختاريت هاد ال moule هذا طويل، دهنته هنايا بالزيت المائدة، حيت انا عندي اصلا هاد الماركة يعني مزيانه، غير زيت غير لا ماكو مزيان. نخلط هاد الشيء ما يتلصقش. واه الماركة ديال لا ماكو زوينة. نخلط هاد الشيء. الشكلاطي راه داب. كديرها في الثلاجة هكاك سخونة ولا حتى كتخليها تبرد شوية؟ غادي دابا نديرها في ال moule ونخليها غير واحد شوية، وداك الساعة غادي ندخلها للفريغو مده 3 السوايع ان شاء الله. وداك الساعة غادي نرجع معكم. المهم هنا غادي كيف ما كتشوفوا. بسم الله. نديرها هنايا بشوية عليك حيت سخونة. بسم الله. خلطي داك الشيكولا كتبقى في الكاسرونه. بحال هاد الحويجات هكا زوينين في الصيف باردين. واو زوينين. غادي نخليه واحد شوية يبرد، داك الساعة نرجع معكم. من بعد هنايا غادي نجيب البسكوي يعني اللي بقاو، غادي نزين به من الفوق، ندير هاد هكا. بسم الله. نبقى مستمرة بحال هكا. بهاد الطريقة. هنايا بالنسبة لهاد البسكوي هادو غادي هذاك الطريفات اللي شاطولك صغيورين زيديهم تما في داك. هنا من بعد المتتبعين كيف ما كتشوفوا، ها نتوما درت داك البسكوي من الفوق، ها نتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندخلها المجمد مده 3 السوايع ان شاء الله. ملي غادي تجمد يعني تماسك تشد راسها ان شاء الله، داك الساعة غادي نكمل معكم المرحلة الاخيرة. من بعد هنا المتتبعين ملي دازت 3 السوايع راني خرجتها. نتوما كيف ما كتجي الشكل ديالها كيجي هائل بزاف. هنايا راني جبت الشكلاط ذوبته وغادي نزيد ليه دانيت ديال الشوكولا، وغادي نخلط هادشي. بسم الله. نخلط هادشي مزيان. بسم الله. بالنسبة للتزيين زعما اللي بغا اللي عنده التواجد في الدار زين به، ماشي ضروري. تزيين كيبقى اختيار، تخليوها بحال هكا، خليوها زعما ما كاينش اشكال. هو التزيين كتزيد شي شوية ديال يزيد من طبيعة الحال كيكون في الجمالية ديال الوصفة اللي هانتوما. حتى le goût كيعطي بحال مثلا هذاك الشيكولا، الياغوت ديال الشيكولا كيعطي le goût زوين. نتوما كيف ما كتشوفوا راني خلطتها، خلطت على هذا الشكل هذا. وهنايا جبت اللوز، هنايا هرمشتو وحمرتو شوية، وهنايا البسكويت نيت اللي استعملت في الوصفة. بسم الله. هنايا كنخوي بشوية. بسم الله. بسم الله. هادي شي شوية يدك باش يبان للناس يشوفوا هكذا. وان شاء الله غادي نكمل بهذه الطريقة ونرجع معكم من بعد. المتتبعين هنايا نتوما كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي. درت لها صوص شوكولات وزينتها بهذا اللوز مهرمش كيف ما كتشوفوا، وضعت هذا البسكوي هكا على هذا الشكل هذا. المهم يعني التزيين كيبقى اختياري لكم، ونتمنى ان هذه الوصفة انها تنال الاعجاب ديالكم، وراها كتجي زوينة. يعني راكم ما كتعرفوا، يعني كتبرد في هذا الصيف هذا، راكم عارفين الصهد الحرارة، يعني كتبرد وشي حاجة اللي خفيفة هكا وبارده. هنايا ان شاء الله نقطع زوينة بسم الله، باردة زوينة مور الاكل هكا زوينة. مع هاد الصهد بنادم ياخذ شي حاجة باردة، داكشي اللي كاين. ولا غتاخدي مثلا كيكة سخونة وداكشي من الفرن كتاخدي هذه باردة زوينة. واه المتتبعين كيف ما كتشوفوا هنايا قسمت لكم هنايا، ها نتوما كيف كتجي رائعة بزاف، وكيف ما قلت لكم كتبرد في هاد الصهد، نتوما كتجي زوينة زوينة بزاف. زوينة تبارك الله فيها، يعطيك الصحة، كتجي غزاله. غير جربوها راه كتجي واعرة واعرة بزاف، جربوها وردوا عليا الخبر. ايوا نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف بزاف على حسن المتابعة ديالكم والمشاهدة ديالكم للقناة ديالي. نتمنى اي واحد يعني اللي دخل يتابونا معايا ويشترك معايا في القناة، يعني فضلا وليس امرا، اللي كيدخل يعني اللي اول مرة دخل، وشجعوني بزاف كاع اللي قدامي واللي جدادين، يعني شجعوني باش ان شاء الله نوصلوا كاع نوصلوا يعني نوصلوا القناة لواحد المحتوى اللي تستحقها، واحد العدد اللي هو ان شاء الله نوصلوا 1 مليون abonnés، علاش لا، voilà كلشي ديال الله ان شاء الله يا ربي. ولكن بكم نتوما ان شاء الله خصكم نتوما تشجعوني باش انا ان شاء الله نعطي الوصفات ونعطي الجديد باذن الله. اي حاجة ان شاء الله واو بارطاجيو مع كاع اللي كتعرفوا، الاصحاب ديالكم، العائلة ديالكم. وشكرا تعم لكم الفائدة بزاف. للجميع. داكشي اللي كاين. ايوا، شكرا لكم بزاف يا احبتي في الله. ان شاء الله نلتقي في فيديو قادم مع وصفه جديدة باذن الله، ومع السلامه. يلا، بسلامة عليكم المشاهدين، شكرا لكم. يلا، تهلاو في راسكم، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. السلام عليكم.